السلام عليكم عمي، اريد صوتي يوصل لابو جنة وامام الناس. هذا الفيديو ابو جنة، اكثر فلوس جاي تروح بس على الشبس، وهذا الشبس، هذا شبس، هذا شبس. باوعله باوعله، ركز زين، مو بعدين شوفه بالشارع وتقول مو شبس هذا لايلون، لا علج شبس هذا ابو شاميه. قسما بالله ابو جنة number 1، ابو جنة 1 على 1. تعال ادور له، اتلوق له على مود يحس، يقول لي تعال شو تريد من هدايا؟ قسما بالله جاي الفلوس اجمعها على الدراجة شحن، على الدراجة شحن، ما جاي احصلها، شغل بعيد، كراوه ما عندي، اريوق ما ادري الصبح اجيب يوميتي من هناك اذيب على الشبس. قسما بالله دمرت لعبت نفسيتي. العالم تقول لي عوف ابو جنه، قلت لهم ابو جنة لا ما اعوفنه، وانا ناشر له قبل ومصمم عليه، وشنو تصميم ومحتواي كل فكرة شبس. المهم انا تعبت يا ابو جنه، اطالب من الشعب العراق الى الحكومة الى انت ابو جنة تدز لي دراجة شحن رحمه لوالدك، لعبه نفسيتي. دراجة شحن شلون بيسكل تعرفها كل زين ابو جنة. ثانيا اذا ما ترد علي، انت انسان متواضع ومو مثل هاي الشباب اللي بقى المتكبرين هاي سوالف. المهم ما ادري عليكم السوالف. انا واي جيت اسوي شبس مثل اللي ولدي اللي نشره، قالوا لا تقلد فلان تقلد ها، من زمان انشر انا. المهم قمت اسحق انا، فاطيب شبس ابو جنة، صمموا علي تربحون دبابات، طيارات، سيارات، صلوات، اي شيء تربحون. يلا في امان الله.